مرحبا أصدقائي، كيفكن؟ كيف صحة؟ اليوم رايحة على المشتل لشوف شو منزلين اشياء لشهر 11. ف يلا نحن بعد بدنا تقريبا 5 دقايق وبنوصل، وبركي بنشتري نبات بيتحمل طقس الشتوية، لنشوف شو في نباتات معقول نشتريها من المشتل لهيدا الطقس. يلا خليكن معي. وصلنا للمشتل. طبيعي أول ما فوت أنا بكون ضايعة مثل العادة. في نباتات أول مرة بشوفها، هي أول مرة بشوفها أنا. حبق. عم بسألها شو في عنا. ايه عم صور معليه، عم صور، عم بسألها بدك شيء لاعطيك قبل ما امشي. Okay، عم بسألها شو في نباتات للشتاء. في impatiens تمشي بالشتاء، تمشي بالصيف، بس بتحب الفي. في منها كل الالوان. هيدي ال impatiens في منها لون احمر، لون زهر، وفي البيجونيا. هيدي بتعمل ورد هيداك. ايه هاي زهرتها. في ال poinsettia، ال poinsettia بعد ما طلع. Okay. Poinsettia شتوي بعد ما طلع. Okay. هيدا اكثر شيء بزهر بالشتاء يعني بتحسيه. في هاي ال plante اللي وراكي هيدي بتضلها خضراء، يعني هيك بتضل الوانها. ايه Tradescantia. Tradescantia، في ال Chlorophytum، يعني هالقصص اكثر شيء بيشتغلوا عليها بالشتاء. Okay. اشياء ما كثير بتزهر. هاي Chlorophytum؟ Chlorophytum او العنكبوت. Okay spider يعني. Spider. Okay Chlorophytum. Okay وهيدي؟ هيدي هلا موسمية، بتموت بس بالشتاء. Okay. هيدي cosmos. Cosmos حلوة، تشبه شوي ال marigold. Cosmos. لكان هوليك النباتات ال poinsettia قالت لي بعد ما نزلت ال poinsettia شتوي، اذا بدكم تجيبوا poinsettia هلا انا رح احط لكم صورتها عندي هون على الشاشة حتى تعرفوا شو هي. نبات كتير كتير حلو ال poinsettia، هلا بحط لكم صورتها بس لانه منا موجودة هون بالمشتل بعد ما وصلت. هيدي نبات شتوي، يعني فيكم تقنوها تجيبوها بهيدا الطقس. في عنا كمان اكليل الجبل، انا حابة اخذ اكليل الجبل. رح اخذ اكليل الجبل، بس ليك كيف عم نقيها غنية. Okay. عم شوف شي وحدة تكون معكعكة شوي. Okay رح اخذ هول الاثنين اكليل الجبل. شو كمان؟ هلا اكليل الجبل بيستحمل بالشتوية، مشان هيك رح اخده. الحبق رح اخد وحدة بس يمكن ما تحمل بالشتاء تموت. الحبق يمكن ما اخدها. ليكو هاي اكليل الجبل كمان. عم فكر اخد هيدي بدل وحدة من هول، خضارة أجمل. شوفوا خضارة أجمل. بركي باخد هاي وحدة من هاي وحدة من هاي. okay خلي لي هدول الاثنين هون. ليكو هون كمان في اكليل الجبل. كل ما امشي شوي بلاقي مجموعة اكليل الجبل. بحس هيدي، شفتوا كيف هيك لما تنزلوا على التسوق بالمشاتل نفس الشيء مثل الثياب. okay ليكو هيدي، هي كمان في إلها كتير اعواد، فينا ناخد هاي. مثلا ليكو هاي حالتها مش كتير منيحة. okay بتنقوا افضل شي هيك وبتاخدوه. بتاخدوه بتحطوه مع مزروعاتكم. لازم يجيبوا شاريويات بالمشاتل حتى تعبوا شو نقيتوا وتمشوا انتوا والشاريو. نفس الشيء مثل السوبر ماركت. okay شفتوا بين هاي وبين هاي. هلا هيدي صح اطول، بس هيدي عامله افرع اكتر، فرح اخد هاي وهاي. خلينا نكفي مشوارنا تنشوف شو بعد فيه. لو عندي محل كنت باخد حامض، شجر حامض. اكليل الجبل انا كنت حابة اجيبه، بيقولوا انه كتير منيح للشعر. بتنقعوه يا صبايا، بتغلوه بمي، بتتركوه حتى يفطر، بتحطوا على شعركم وبتتركوه نص ساعة، بترجعوا بتتحمموا. كتير منيح اكليل الجبل للشعر. يلي استعمله يقلي ويقلي شو النتيجة كانت فعلا، يعني قوالها شعراتها ولا كيف؟ حابة اعرف. okay هوليك شجر شجر شجر. هيدي اختي. hi يا جارة. hi. ليكو هيدي مهضومة حلوة. أنا الورد عندي على البلكون والجاردينيا ما زبطوا. بدنا نعمل حلقة عن إكليل الجبل إذا الله راد. ليكو ما في كتير أزهار طبيعي هالشي، لأنه نحن هلأ على آخر الصيف، فتنا أصلا بشهر 11، فطبيعي يخفوا النباتات المزهرة، وكل شيء النبات الحولي بلش هلأ يطفي. بس منطل بنرجع كمان بالشتاء نشوف شو في عندهم. ليكو اكليل الجبل، قلت لكم كل ما تمشوا بتلاقوا. هيدي كبيرة. هول الكبار. ليكو الياسمين ما أحلاها. هذا الياسمين البلدي. okay رح نحمل اكليل الجبل هول الاثنين. عم فكر اخد وحدة كبيرة بدل اثنين صغار. هاي كبيرة ليكو. okay اصدقائي، لكان قررت اخد هيدي اكليل الجبل وهي، هول الاثنين. okay يلا حلوين. ليكو الأرز، شفتوا شجر الأرز؟ بشوك، تحطوه بتشوكوا شوي. ليكو الأحواض، كل واحد معه الصحن تبعه، بني وفي الأسود والرمادي، في. في مبرم، في مربع، وفي مستطيل. ليكو لسان الحما. ليكو هيك كان عندي منها، بعدها عندي منها، كنت حطيتها على مدام اشارب على راسها. ليكو هاي شو ناعمة حلوة. هاي لسان الحما كمان. حتى نرجع نشوف هون على الطاولات شو حاطين، كانوا اشياء مزهرة، ورد بعده عم يعطي بهيدا الطقس. طبيعي بعد ما فتنا كتير بالشتاء، صح شتت بلبنان بس مش شتت هالشتاء القوي. okay ليكو هالحمضات. هيدا أرز كمان، هول أرز، هيدي زيتون، في هول الورد كمان. ليكو هالوردة مهضومة هالوردة، بس صراحة ما بعرف اسمها. الحامض يا ما شاء الله عم بجود. ليكو هيدي الجهنمية بتجي هيك قائمة. شو حلوين هالأشجار، اسمن Picea glabra، كتير حلوين مثل أشجار عيد الميلاد. نفس الشي بعتقد منهم استوحوا أشجار عيد الميلاد هول، بس حقيقيين. ليكو نفسهم هول هن أشجار الميلاد بعتقد، بس هول مثل شجرة عيد الميلاد، هاي نفسها هي. صنوبر، يمكن نوع من الصنوبر. ليكو العرايش، هول صنوبر كمان. بتعرفوا كتير حبيت هيدي الشجرة، رائعة فخمة، لونها غريب، خضارها حلو، يعني بيجي على أزرق، كتير حلو مش شوي. ليكو هيدي ورقتها شوك، بتشوك مثل حدا عم بيقول اوعى تقرب، يعني انا بشكك يعني. حتى نرجع شوي نطلع لبرا بس لشوف. ليكو عجقة السير، ليكو بس لشوف هول هول لفتوني. في منهم ابيض والاصفر. okay لا ما بدي شي من هول. وهول كمان ما بدي شي منهم. okay. okay بركي باخد هيدي شوك المسيح. هاي شوك المسيح حلوة، في منها لون الأحمر ولون الأصفر. بركي باخد شوك المسيح لأنه في متابعة حبيبتي طلبت مني حلقة عن شوك المسيح، فرح اخد هيدي كرمالك انت بالذات. هلا لما شفتها تذكرت ال comment تبعيتها. okay ليكو شو حلوة. okay ان شاء الله تكون مناسبة لعندي على البلكون. شو بعد؟ بركي هيك شفت شي هون. في هاي، في هاي شوك المسيح بس صغيرة، حلوة كمان. okay هيك نشوف ايها باخد، اذا الكبيرة او الصغيرة. هاي وردتها كمان زهر. okay اصدقائي، شفت هيديك شوك المسيح الكبيرة، بس سعرها صراحة شوي غالي، over budget، فرح اخد هيدي الصغيرة سعرها كتير منيح. وهول اثنين اكليل الجبل. okay هاو هن ليكو شوك المسيح كيف رح اعمل لكم عنها حلقة، هيدي لان انتو طلبتوها مني، تكرم عينكم. ايه خلص خلصت، اخذت اشياء كتير مبسوطة فيها، اثنين اكليل الجبل، وحدة شوك المسيح. وهون انا رح خلص الفيديو. ان شاء الله تكونوا هيك حبيتوا. انتبهوا على حالكم. ليكو هون كمان في شوك المسيح، ليكو في شغلة أصدقائي هون بالمشتل قبل ما أروح، شفت هول الحامض أنا على هيدي الشجرة، شجرة الحامض. هيدا شو سببه؟ بتكون الشجرة كتير عطشانة وفجأة بتسقوها مي بكترة، اللي بيصير إنه بتنتفخ خلايا الحامض من جوا أو الليمون، عادة بتصير بالحمضيات، بتنتفخ أو بالتين مرات، بتنتفخ وبتنشق هيك، بتفجر لأنه ما بقى قادرة تستوعب مي، لأنه نزاد مي بكميات كتير هائلة فرد ضربة. فالحل تبعها إنه لما تشوفوا هيك عطشانة الحمضيات يكونوا عطشانين، بنزيد لهم مي أول نهار كمية قليلة، okay، نرجع تاني نهار بنزيد كمية تانية، ما بنسقيها مرة وحدة مي كتير، لا نسقيها على مرتين شوي بشوي حتى ما تفجر هيك الحبة. okay ليكوا كيف صارت من جوا. هيدا السبب انه الحامضة بتفجر معكم وبتنتزع خلص. فانتبهوا من هيدي من هيك تصرف، ما بدي اياكم تصرفوا غلط، تسقوا شوي شوي، okay شوي شوي على رية مدام اشارب، شوي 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 شوي. هول الحامضات ما تنسوا، مع هالحامضة مع هاللقطة بنهي الفيديو. bye أصدقائي. هيدا Roots، okay اللي بحب يحكيهم. okay تحكوا ليا وبتساعدكم بكل شي بدكم اياه. okay يلا خلينا نفل نحنا، بشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. كنتوا مع قناة زريعة، بحبكم كتير، bye. بس بدي فرجيكم كيف لما برجع من المشتل شوفوا الحشرات كيف بعقصوني كل مرة هيك. بكون عم بشتغل بهالايد هون بشمال، هون جرحت حالي بس ما بيأثر يعني. شوفوا وهون عقصة.